عليكم شباب بخير لاباس عليكم كلشي مزيان. ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نتعرفوا على لي زوتيل دو موديفيكاسيون. عندنا مثلا اوتيل كوبي او نيفو دي بوين وعندنا كوبيور. داكور غادي نشوفوا ان شاء الله لي فونكسيون ديالهم ونشوفوا حتى لا فونكسيون ديال اوتيل جواندر. بون غادي نحاول ندير انا واحد ليكزامبل باش نقدر نبين لكم الدور ديالهم. دونك اول حاجه غادي ناخذ مثلا اوتيل ريكتانغل من لا بار دو ديسان. غادي نسبيسيفي لو بروميير كوين، غادي نعطيه بار اكزومبل 10 لا لارجور تابيلاسيون 10 لا هوتور. غادي نحاول ندير ليه واحد ديكالاج ديكالي 0.20. هنا لاحظوا معايا واحد الملاحظه، دي فوا كيكون عندي مثلا الكيب ديالي بعيد بزاف ولا تلف ليا ما عرفتش واش يعني فين مابقاش كيبان ليا في لاسين. دونك نقدر ندير غير دوبل كليك على المولات ديال لا سوري، دوبل كليك اوتوماتيكمون كيتسونطرا في الميليو ديال لاسين. اونسويت قلنا كناخذوا اوتيل ديكالي، غادي نعطيه لا ديستونس دو ديكالاج 0.20. On sélectionne l'objet à décaler et je clique à l'intérieur. Ensuite, je vais décomposer le rectangle d'Yeli et je vais sélectionner décomposer. Je vais décaler par exemple, je vais mettre 3 la largeur. Double clic pour rappeler dernier outil de décalage 0.10 l'épaisseur. Bon, par exemple, غادي نخدم outil couper au niveau des points. اول حاجه كيخصني ندير كيخصني ناخذ بعدا كاين l'outil couper au niveau des points. من بعد هنا كيطلب منك كيقول لي سيليكسيوني ان اوبجي. par exemple انا بغيت نقطع هذا المير هذا ولا هذا اللين هذا، بغيت نقطعه مثلا في هذا العبار هذا، يعني وقف حدو حدا الحيط هذا ما يبقاش طويل كامل. دونك شنو كندير كيف قلت لكم، كنسيليكسيوني لوتيل كوبي او نيفو دي بوين. من بعد كنسيليكسيوني لا لين. من بعد اش كيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين دو كوبور. كنمشي كنكليكي على البوين اللي غنقطع فيها، اوتوماتيكمون كيقطعوا لي في هذه النقطه هذه باش كيولي هذا سيباري. دي فوا كنبغي نديكالي غير واحد لا بارتي. دونك هذه هي الطريقه اللي نقدر نخدم بها بور كوبي شي لين، طريقه سهله. فوالا دونك دابا غادي نشوفوا اوتيل كوبير. فوالا دونك كناخذ نفس العمليه، كنسيليكسيوني غير هو هنايا غادي خصني باغ اكزومبل مثلا جوج ديال لي كوتي. مثلا غادي ناخذ ديكالي وغادي نقول ليه مثلا لا ديستونس دو ديكالاج مثلا 2 ونديكالي هذا. من بعد كنجي كناخذ اوتيل كوبير وكنمشي كيطلب مني هنايا كيقول لي سيليكسيوني ان اوبجي، كنجي كنسيليكسيونيه وكنكليكي في هذه النقطه هذه اللي غادا تفتح. غير هو هنا ردوا معايا البال واحد القضيه، هنا جيت وكليكيت دونك اوتوماتيكمون عطاني واحد لابارتي اللي انا ما بغيتش تبقى محلوله. دونك هو كيعتمد على النقطه الاولى والنقطه الثانيه، يعني ملي كناخذ كوبير كيخصني نسيليكسيوني النقطه اللي غيبدا يقطع منها. هنا كاين واحد الاشكاليه، هو انه ما كيعطيكش اكزاكتومون لاكروشاج اللي غتبازا عليه. بحال دابا ديال النقطه اللي خديت، النقطه الثانيه هي هذه، اوتوماتيكمون غادي يحل هاد لابارتي كامله. غير هو الاشكال فين كاين بالنسبه لهاد لوتيل هادي، ما كيعطيكش اكزاكتومون كيف تنقولوا البوين دونكراج اللي غتسيليكسيونيها، يعني كيعطيك شي شويه تقريبيا وصافي. عاد كيبقى لك ديك الساعه من بعد تقدر تاجيستي هذاك اللين الا بغيتي. اوكي غادي نحاول نعاود معكم هذه. دونك قلنا كنجي كناخذ اوتيل كوبير، كنمشي كنسيليكسيوني البروميير بوين وكنمشي نكليكي الدوزيام بوين. ما عنديش فيها مشكل لحقاش كيبين لي لاكروشاج.
فوالا. فوالا دونك هذه بالنسبه للاوتيل كوبي او نيفو دي بوين اي اوتيل كوبيور. بالنسبه لاوتيل جواندغ مثلا نفترضوا هاد جوج ديال لي لين اللي منفصلين على بعضياتهم، دونك غادي نحاول نكوبيهم لتحت. بغيت مثلا نكملهم ويتفيزيوناو في لين واحد. هذا هو يعني كيف تنقولوا حنايا لو رول ولا لو فونكسيون ديال هاد لوتيل هادي. فوالا دونك اش كندير، كنجي كناخذ هنايا اوتيل جواندر، كنسيليكسيوني لوبجي دو سورس وكنسيليكسيوني لي زوبجي ا جواندر وكندير اونطري. هنا اوتوماتيكمون الخط ديالي كيولي متصل. غادي نعاودها. دونك قلنا كناخذوا اوتيل جواندر، هنا كنسيليكسيوني لوبجي دو سورس، ensuite كنسيليكسيوني لي زوبجي ا جواندر وكنفاليدي. سي بون. دونك نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا، والحصه الماجيه ان شاء الله غادي نشوف معكم دوطخ اوتيل ولا فونكسيون ديالها.